اليوم احلى سفرة سفوري المكان راقي. خلينا نجيب الخشبات، راح نجيب الخشب وراح نرجع لكم. لا لا بيك حيل، بس احنا نشوف وين نسوي الجمريه اليوم. ها حيدر؟ اي والله اي والله، حيا الله علاوي. حياك الله شيخنا. اليوم سمك ودجاج وعلي. الله شلون سفره سفوري. صاحب العزيمة، تعال نرجع. حيا الله ويانا ويانا. حيا الله من قال انا خذ عندي. شوف صار لنا ساعة نشتغل. ها بس قاعدين هذولاك. خرب الفيديو. سفرة اليوم طالعين اليوم كلش غير جو، طالعين غير جو اليوم. اليوم حج علي اليوم راح هنا الجمريه يسويها. ولا ابو احمد ولا ابو كلها. شاردين من ابو احمد. الله اليوم حج اليوم ما حد لاحقنا. اليوم حج علي هنا راح يسوي العزيمة. هاي خشب. هسه شو نسوي؟ نحاول نشعله. عافية صادق رأضة عليك. ها؟ هسه نحاول نشعلها. هسه حيدر راح تشعلين؟ يلا يا الله يا الله يا الله. اشعل اشعل يا الله، اشعل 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 يا الله اشعل. يقول له صوروني صوروني يا اول ابو ماكو تصوير. القبي يقول له صوروني صوروني. اللهم صل على محمد. نشر على اليوتيوب القبي. راح نشرك على اليوتيوب. لا اول مرة وين راح نقعد قبل لا تشعل. وعلى وجهنا قريب. يعني حلوة. شلتك من بين الف شذرة. هاي السفرة الحلوة. رايحين هنا شو تسوون؟ حيا الله الشيخ. فوق الواوي يا عيني. الواوي. حج علي اليوم احلى سفره. اليوم احلى سفوري. مصورنا العزيز كان يصور بينا. هاي ست انا اصور بكم. انا برسم الخدمة يا عمي. اي عاشت ايدك شيخ. لو نسيتوا انا قارئ القران. الشيخ. اي حياك الله حياك الله. يلا القيادة. القبي. حط على النار بين ما نكمل عشانه صاير. من فضلك حج. اي بحيث تشيل ايدك من العشاء تشرب شاي. الله انت كبر. انت كبر. ان شاء الله نرجع لكم في فيديو ثاني.